سلام بنات، غنتلاقاو فيديو جديده هاد النهار. اليوم سي اون جورني سبيسيال، دونك غادي يجيو عندي دي انفيتي، غادي خصني نوجد ان بتي تروك للعشاء. اي المهم خليكم معايا في هاد لا فيديو هادي باسكو غيكونوا فيها الشيوات، مي او ميم طون ما غاتكونش غير الكوزينه، غادي يكون نهاري كامل بالكوزينه بداك الشيء اللي غادي يدار فيه. اي اول حاجه اللي غدار دابا هما انه البنات جات عندي ايناس قالت لي مامون اسكو جو بو بريباري ميشاكل بنان. دونك يلا قلنا شنو غادي خصك لا غوسيت نتاع ميك تشيك على بنان. اصلا نشعلتو هنايا. Il faut des bananes, du lait et du sucre. هذاك السكر حبيبه ديالي هذاك. Eh oui. Goûte حبيبه سي كوا. Attends. Ah, j'ai cru que c'était du sucre. C'est quoi? Du sucre. C'est le sel. Non, il n'est pas là le sucre. Alors, première erreur. Un milkshake بالملحه ماشي بالسكر. Et bien sûr مالك سي المساعده ديال ايناس. وقل. Couper les bananes. Alors مالك جالسه هنايا مساعده غادي تقطع البنان ايناس. بون انا بناتي زادو يدخلوا الكوزينه اي كنخليهم يدخلوا. بحال دابا ايناس يمكن لها توجد لنا لا سوب للعشاء. شنو كتوجد لنا نتينا؟ شنو كدير؟ Soupe. Ah, là pour les crêpes. اها لو ميلونج ديال لي كريب. Aussi pour les pancakes. اها Et je sais pas. سي با اوكي. Et mes checks. اي لي ميشاك بون اوكي. دونك دابا غنحط Et la الكاميرا. soupe volée de courgettes. اي لو فيلوتي د كورجيت هادي بيان سور دايما ناقره. C'est un milkshake à la fraise. با جو بونس كون ا با د فريز. اون فا فير دابا بلا بانان واخا ابخي نشوفو. اوكي دوما نديروها لا فريز. بدلت اللبسه. الكوزينه ما خاصها تجي كيكبابه الموف. لقيتوني دابا يلا غادي ماشي غنحك البوطه، مي راه عقلتي ديك النهار ديال الغلال كانت فريمون حالتها. دابا لقيتوني غير غادي نكذب عليها، غير ما غاديش يبقى داك الشيء هكاك مارون. المهم غتبقى موسخه، غير هي غادي نديرو لا فاصاد. دابا غادي ندخلو للكوزينه نوجدو العشاء ديالنا. بون باقي ما طيبت لا مي غادي نبدا بالعشاء هي الاولى. اليزي كونفرون. دونك هادي 3 اونز ديال العشيه اي غنصوبو بستيل. سي لا دوزيام فوا اللي غادي نصوبها. لا بروميير فوا صوبت هادي تقريبا واحد الشهر ما كاملش اي فريمون جاتني لذيذه بزاف. دوكو قلت هاد النهار هي اللي غادي نديرها للعشاء اي غادي نبارطاجي معكم لا روسيت. دونك البسطيله اللي غادي نبارطاجي معكم ولا لا روسيت اللي غنبارطاجي معكم هي لا روسيت ديال ماما. دونك اول حاجه غادي خصنا دجاجه. دونك انا هنايا سلختها زودت لها الجلده ديالها. غادي خصنا تقريبا 2 كيلو ديال البصله. قصبوا معدنوس. بون غنديرو عينينا ميزاننا اون غروند كونتيتي مي ماشي كبيره بزاف، ماشي هادشي هذا كامل. غادي خصنا دابا كنعطيكم لي زانغريديون كاملين ابري نقول لكم ايتاب باغ ايتاب. غادي خصنا 10 ديال البيضات. اي باش غادي نصبوا الدجاج غادي خصنا السمن، زيت روميه، سكينجبير، زعفران، شويه ديال الابزار اي عويدات ديال القرفه. اي بيان سور لانغريديون لا ترويزيام ايتاب نتاع البسطيله ديالنا ديال الدجاج هو اللوز. دونك هنايا درت انا تقريبا 300 غرام. اي بحال اللي شفتيو راها زليفه اللي مقبى اللوز. دونك انا هنايا عطيتكم لي زانغريديون المقادير اللي خاصنا كاملين. اي في كل حيت البسطيله باش كتصوبيها كتصوبي 3 تاع الحشوات اللي تيكونوا في قلب منها. اي في كل وحده غنقول لكم شنو خاص. دونك دابا غادي نبداو بالحشوه الاولى ولا شنو غادي خصنا. دونك خصنا الدجاج اي غادي خصنا البصيله ديالنا هنايا غادي تكون مقطعه دي لاميل اي 2 كيلو ديال البصل لان هي ديك التغميره وهي اللي غادي تعطي كلشي. دونك دابا غنقطعوا البصيله ديالنا. شتي هنايا فريمون الكوكوط ديالي عمرها. دونك ما كملتش ديك 2 بصلات اللي باقيين لي لان سينون الكوكوط ما غاديش تشد. غادي يجي وغندير العطريه ديالنا. دونك غندير هنايا تقريبا معلقه صغيره نتاع الابزار
غنقص منها صراحه. سكينجبير غادي ندير 2 معالق صغار. شوفوا انا كندير عيني ميزاني. شويه ديال الخرقوم، دونك لا غندير بحال اللي شتيو، وغنزيد عليها حيت جاتني قليله. الوغ بيناتنا كان خاصني نورمالمون نقلي الطنجره، نقلي الدجاج مع البصله عاد ندير العطريه. مي بحال اللي شتيو الطنجره ديالي عمرات بزاف، دوكو ما عندي كيفاش غندير نقلي. غندير كلشي العطريه والماء وغنشد عليها، ابري عاد غادي نحرك شويه. دونك غادي ندير الزيت. الا اونكور اون فوا راكم عارفين حنا طيابنا المغربي الا ما كانش فيه الزيت راه ما كيطلعش. غادي ناخذ هنايا السمن، وبالنسبه لعشاق السمن غندير معلقه بحال هكا كبابره كوميم. غنزيد شويه حيت كيجي ديك المذاق هائل. خلاتها شوميشه. اي غادي ندير عبيدات ديال القرفه، ما غنديرش بزاف، غندير يلاه 2 عبيدات بحال هكا غير باش يعطيو الطيبه والمذاق في الدجاج. شو انا كنت نساو الملحه، حتى الملحه خاصنا نديروها. انا كنكون غادي مزيان من النهار اللي كنجي ندير شي فيديوهات كنزقل شويه الطياب. دونك دابا غنشعل على البوطه، غادي نزيد لها الماء، غنشد عليها ونطلقوها. الوغ لي شيري بحال اللي شفتيو هانتوما الدجاجه ديالنا طابت. اي زوجت الدجاجه مطنجره وهانتوما شوفوا كانت عامره. دونك البصله هي هبطات، ودابا غير خصنا نخليوها تقلى. مي فريمون غادي تقلى مزيان، غادي تشوفوا ابري كي غتولي. اي جو بونس ديالي طابتي كتاخذ الوقت بزاف. بالنسبه للدجاجه ديالنا دونك دابا غنجيو اي اون فا لا ديكورتيكي. غادي نزولو غادي نزولو الدجاج من العظم. الوغ لي شيري ما غاديش نقلب الكاميرا بزاف، مي هانتوما شفتيو لو نيفو ديال المرق نقص. دونك بدات كتقلى شويه. هنايا غير خصنا نزيدو الدجاج باش حتى هو كيزيد يشرب ديك المريقه هذيك. واحد الحاجه الدجاج ها هو دابا بحال اللي شفتيو كامل تشنتف. عرفتي حلقتي 2 حلقات تبدا كطير فيك المرقه كتعصبك. غادي نحرك. اي حاجه اللي مهمه دونك انا ضغط ولقيت انه فيك انني طيب 7 عويدات ديال القرفه، دونك كاين المذاق ديال القرفه، مي غادي نزيد واحد 2 معالق كبار ديال السكر. Et comme vous pouvez le constater هاي دايره مازال. دونك السكر غادي يخليها تكراميليزا شويه اون بليس كو انها غادي تقلى. مازال عندنا واحد نص ساعه هكاك وخاصكم تبداو تحركوا باش ما تلصق لكمش. انا صراحه جي ايزيتي واش نديرها في تيرموميكس، مي فيكو باغي ندير فيه ان ديسير قلت نحرك بيدي سي با داف. بحال شتيو الضميره ديالنا هي دي فريمون هطات. انا بدات كتلصق لي هنايا الطنجره، دونك بها طفيت عليها ودابا غنديروها تخطر. بحال شتيو كنكبها هنايا في شكه ودايره هذا من التحت. الوغ لي شيري هانتوما الدجاج ديالنا درناه انه يقطر تو سامبلومون فيك انه جاني بزاف. اي دابا جي في لا بيتيز اللي ما خاصنيش ندير، فيك انه جاني بزاف درتو فرقتو على 2 هنايا. اي هانتوما غادي تشوفوا نحاول نساعدها هكا. هانتوما فريمون كل واحد راه طلق الماء بزاف. دونك غناخذوا هاد المريقه هادي غادي نديروها في طفال كبيبره فيها غنطيبوا البيض. عاوتاني غادي نرجعوا الشبكه ديالنا وغادي نديروا فيها البيض يقطر.
دونك ما خاصش كاع فريمون حتى شي حاجه تكون طالقه لنا الماء ملي نجيو نديروه بسطيله باش ما كتفزكش. فوالا كنديروا البيض يقطر. الوغ اللوز ديالنا بحال اللي شتيوه قليتو قبيله وخليتو فريمون برد، وهذه هي اخر ايطاب في لا روسيت ديالنا. دونك غادي نزيد واحد نص معلقه هكا كبيره ديال القرفه ولا معلقه صغيره ديال القرفه، تقريبا واحد 100 غرام ديال السكر. دونك هادشي هذا كامل غنديرو يتطحن في الترموميكس بيان سور. الوغ اللوز ديالنا من بعد ما تسخلا من بعد ما تطحن هو هذا. دونك انا درت لها يلا 10 ديال الثواني، 15 جاتني غتكون شويه بزاف، دونك 10 باش كيبقاو الطريفات هكا شويه كبابرين، كتجي فريمون لذيذه. دونك بو ريزومي البيض ديالنا ها هو دا وجد، هذا المهم كلشي وجد. دونك هانتوما هادي شوفوا قبيله شحال هزيت ديال الماء وشحال مازال طلقات، اي باغي بور البيض حتى هو هانتوما شوفوا شحال طلق. دونك فريمون بريمورديال ديروهم هنايا في الشبكه. دونك هادو سي لي زاسوج ديال ماما. خديت هنايا شويه ديال الزبده دوبتها، اي لا غادي نجيو للورقه اللي غادي نصوبوا بها. بون شنقول لكم، الغزال اللي حدايا كانت نورمالمون عنده الورقه ما بقاتش عنده، انا ديجا كانوا عندي هذه في الثلاجه اوروزمون، اي زدنا خدينا هذه بات فيلو باغي الا احتاجيتها غادي نوقع بها. الوغ بسم الله. غادي ناخذ هذا المول هذا باش فيه غادي نجمع الورقه ديالي، غادي ندهنو بزبيده. اي دابا غنخدم لي سوفونير ديالي مع ماما ملي كنت كنكون جالسه حداها، كيفاش كنصوبو بسطيله تو سامبلومون. جو سي كو كنديرو وحده هكا. بون الا كانت ماشي هذه هي الشده سولوا ماماواتكم اللي عطاتكم لا روسيت. سي اون روسيت نتاع ما غرامير الله يرحمها. دايوغ ميم لي روسيت اللي كنبارطاجي معكم في رمضان ولا لي تروك بلديين سي داكشي اللي كانت هي كتصوبو. اي فوالا دونك ترحموا عليها ربنا الله يرحمها ويوسع عليها. الوغ هانتوما دونك درت وحده في الوسط وغادي ندير هنايا في الجناب غندور، وهادو هما اللي غادي نطلع باغ ابري. بون ما غاديش فوالا بيان سور باش نلصق وحده مع وحده غادي ندير زبيده. سورتو كو الورقه ديال هنايا ماشي خاصها الزبده نتاع المغرب بعدا صافا، كتكون شويه كتكون رقيقه، كتكون ديال الدار وديك الشيمه هذه راها الي سكيلي. لا بروميير ايتاب اللي كنديرو سي كو غنجي وغادي ناخذ فريمون حفينه ديال اللوز. دونك هو اللي كنفرشو في الاول، مي ما كديري غير واحد لو انتيير، ما كديريش لو ميلونج كامل. من بعد كنجيو كناخذوا الدجاج. الوغ هنايا كاين اللي فحال ماما ما كيبغيش يبان له البيض مع الدجاج، اي كتخلط هنايا الضميره ديال الدجاج كتخلطها مع البيض. انا جادور ديك المذاق ديال البيض اللي تيكون هكاك بوحدو من الفوق كيعجبني. دوكو فريمون كنديرها تراديسيونيل، سيتادير غادي ندير اللوز، غادي ندير الدجاج، غادي ندير البيض، وعاد عاوتاني غندير اللوز من الفوق. سيدي ما كنخلطش البيض مع الدجاج. وما كاينش ما احسن من الدار اللي فيها الريحه ديال الطياب ديالنا. عرفتي حنايا دابا الدار عندي حاسه براسي بحال اللي راني فاس ولا جالسه في شي بلاصه فريمون شي دار جو سي با، بحال اللي راني عند ماما في الدار، بحال اللي عند امي الله يرحمها في الدار. عرفتي ديك الطياب ديالنا كتشم ديك الريحه وهذاك. اسكو جو في سي كنحل الشراجم كنحل لا اوت الشراجم كوم صافي كارتي كامل يشم الريحه ديك الشي ماروكا. اي لا غادي نجيو غادي ناخذ اللوز ديالنا وغادي نديرو. دونك 300 غرام تاع اللوز اللي درت يمكن تجيكم بزاف، انا درت على حساب ماما، مي ماما كيعجبها فيها اللوز بزاف. دوكو غادي نشوف واش سي اسي بو موا ولا غنقص.
ديالنا ديال هذا النهار ولا التحليه نتاع هذا النهار غادي تكون مهلبيه. دونك غادي خصنا يطرو ديال الحليب، 100 غرام ديال السكر، 100 مليلتر اللي غتكون مخلطه ما بين مورد وما زهر. دونك انا ما عنديش هنايا ما زهر، عندي غير مورد. دونك عمرت 50 ام ولا 50 مليلتر بمورد وكملت باش وصلت ل 100 كملتها بالماء. مي باغ كونط غادي نزيد هنايا خنيشه ديال الزا نتاع بنكهه زهره البرتقال هي فلور دورانجي. غادي خصنا شويه ديال المسيكه حره، غادي خصنا 90 غرام ديال مايزينا اي 90 غرام ديال لو بيستاش. دونك انا هنايا البيستاش كنشريه هكا مقشر. اي هذا البيستاش هذا غادي نجيو غادي نطحنوه ولا نقوه ولا نميكسيوه باش تكون عندنا هاد لا تيكستور فحال هكا، وهذا غادي يصلح للديكور اللي غادي نديرو من بعد. الوغ الوصفه ديالنا غادي نديروها بتيرموميكس. اول حاجه اللي غيخصنا هي غناخذوا فريمون وحيده تاع مسيكه حره، وهنا غنقول لكم عندكو غندير جويجات، عندكو ديروا بزاف. انا ديك النهار درت بزاف جات حاره، دونك غندير جويجات هنايا اللي غادي نجي وغادي نطحنهم مع السكر عادي باش غادي يجيني سكر كلاصي. دونك بالنسبه لكم نتوما الا ما عندكمش تيرموميكس غتاخذوا مدقه الاولى سكر كلاصي، وغادي تاخذوا شويه تاع مسكه حره اللي غتدقوها بالمهراز. اون فوا السكر ديالنا تطحن هانتوما بحال شتيو كيولي عادي سكر كلاصي، غادي نجي وغادي ندير هنايا مليحه المسكه حره غزاله. غندير هنايا لو فوي، دونك هو اللي غادي يبقى يحرك، وغادي نزيد الحليب ديالي. دونك بالنسبه للمايزينا غنحاول نعطيكم القياس هنايا شحال معلقه. دونك هذه المعلقه الاولى، دونك غيخصكم تقريبا 5 ديال المعلقات ديال المايزينا. غادي نجيو وغنديروا هذا لو ميلونج ديالنا يطيب. دونك 8 دقائق 90 درجه فيتيس 3. الوغ غنهزو غنجبدو عليه. دونك بحال اللي شفتيو دونك راه غادي يكون دابا طاب شويه، هانتوما غتشوفوا حتى لا تيكستور ديالو تبدلات. غادي نزيد مورد ما زهر، وحنا فيكم ما عنديش درت الماء بحال اللي قلت لكم، وشويه نتاع الزا اي لا غادي ندير له هنايا 5 ديال الثواني. فوالا فيتيس 3. المهم خاص لو ميلونج ديالنا يكون سخيخ، وديك الساعات نجيو نكبو في السليفات. ساليت عرفتي فريمون كتاخذ الوقت بزاف. شعري ولا كله ريحته ريحه الدغميره. اللي كنت درت البارفان بور شوفو نتاع ديور بور ماسكي ان بتي بو الريحه. غتضحكوا عليا دابا حركتوه هو شوطني في عيني. اي لا جو في الومي اون بتيت بوجي بحال ريحه مراكش العطريه، كتشوف فيها داكشي ايبيسي. دونك عندي لا بوجي وعندي اون فيت حتى الديفوزور. ملي تكون هابطه في الصباح في الدروج تجيني بحال واحد ريحه المروزيه كطيب. ما كتجيكش ريحه المروزيه؟ ما كتجيكش ريحه المروزيه في الدار؟ ملي كنكونوا واعدين بالدروج كتجي بحال ريحه ديال المروزيه. فوالا لا بتيت بوجي اللي غنشعلو اليوم ما نشعلوش كبيره، حنا غير بوغ بارفومي الدار ونزيدو الريحه. Une aussi comme ça. Tu veux allumer une aussi comme ça واخ. دونك هادو فين اللي وريتهم لكم سي لا مارك افامي. انت ما تلصقش بزاف ما تبركش. اي فوالو. الوغ البسيطله ديالنا هي اللي طابت تحمرات، الوريقه الفوقانيه مازال زرقاء. مي جو بونس لاستيوس اللي يمكن لكم ديروا لها هي انكم تلصقوها بالبيض ديال البيض. اي بور لا ديكوراسيون غادي غادي نديروها فريمون بلديه. مهدي بغاها بسكر كلاصي، سينو يمكن لكم ملي تكون تقرب طيب تبان لكم بدات كتحمر، ديك الساعات كديروا لها هذاك سميتو كديروا لها العسل اي كديروا اللوز لي زاموند افيلي من الفوق. دونك ديك الساعات افو دو فوار. اي فوالا دونك البسطيله ديالنا هي دي وجدات. درت لا بتيت ديكوراسيون اللي كبرنا عليها اللي هي بالسكر كلاصي القرفه. لو ديسير ديالنا هو هذا مهلبيه. دونك كنجي كنديكوريها هنايا بشويه ديال لي بيستاش. ممكن لكم ديروا حتى معلقه ديال العسل الا بغيتيو باش بو افا ديك لو كوتي اونكتو وحلوه اكثر. درتهم هنايا في دونك هذا النهار حنا جابدين كشي بلدي لو سيرفيس ديال الهلال. اي باغي حتى هنايا دايره زليفات ديال الهلال
مو جادور هذا السيرفيس هذا. دونك عندي هذا في الازرق في الاحمر بريف اي فوالا. دونك هذا هو لو ديسير ديالنا. ساليت ouais. Alors les chéris, donc ça fait سالينا العشاء ديالنا. سالينا قبيله مي راكم عارفيني مشكل ملي كناكل كندوخ. ان توكا جات فريمون زوينه بزاف. ما صورتلكمش من الداخل بور لا سامبل ريزون سي كو ملي تحطيت تحت الطريق بلتي هبطت فيه نيشان. مي المهم راكم شايفين لا ريسيت اون ديتاي. دونك لا فيديو نتاع النهار كانت عندكم فيها لا ريسيت نتاع المهلبيه ولا ريسيت ديال البسطيله. جيسبر كو لا فيديو تكون عجبتكم. ولا عجبتكم ما تنساوش تخليو لي ان بيتي لايك ان بيتي كومونتير اي تابوناو لاشين اذا كنتو باقي ما تابونيتيو اي تفعلوا لا كلوش. حاجه واحده اخرى ما نساش هاد النهار هي انكم تابوناو الانستغرام ديالي لي زافي اوفيسيال. جو في دو غرو بيزو ونتلاقاو غدا ان شاء الله في فيديو جديده.